مرحبا بكم. الله يسلمك عمي، جينا باش نجيبوا رخصة سياقة. مرحبا بكم، وتسلكا شوية الكود ها ونسلكها كلش، نعرف نسوق، نعرف الكود، نعرف كلش. وانت تعلم مثلا نعرفوا ولا هيا نسبق بك انت. هيا هذه وش؟ هذه interdit de stationner. نستعرف بك، وانت هذا؟ انا الرومية ما نعرفش، نعرف العربيه. مالا هكا هاد الورقة هاي ليك، اقرا لي كاع هاد les plaques وقرا هادو كامل وغدوه عاود ولي. يا صح. اليوم انا جيت ندير permis. بالقرايه permis. بالقرايه، قريت انا حياتي كاع قرايه، انا عندي niveau BEM وبابا شادي واحد ال BM fort. BM تعرف تسوقها في الصح؟ تعرف تسوق؟ خسارة عليك، عباك PlayStation، Xbox، فين نسوق fort. PlayStation. وانت يا سلايا. ملاي. يا شيخ الله يسترك يا اخو، بالك بلي ما عندي حتى ديبلوم في حياتي، كاش عطينا نجوز ولا شايف شوفير ولا تاع. ما قريتش انا نعطيك ديبلوم. هذاك الاحمر شيخ ديبلوم. وزارة العمل انا واقف. يا شيخ امشي، والله غير تقراو. بكري. بارك الله فيك يا وليدي، يعني انت راك حافظ هاد les plaques على الكيف، سمعنا هادي ان شاء الله تجوز. انا ماذا بيا نجوز مع صاحبي باش نفرحوا هكذا كيف كيف. صاحبك هذا اذا وحافظ اشارة المرور. هيا تهلا خويا، هيا تهلا، توكل على ربي. هاي نبدا، هادي وشنو؟ اتجاه ممنوع. ايه هي صح اتجاه ممنوع، بصح لو كان يطيح لك l'examinateur يهضر بالروميه ويعرف غير رومية كيفاه دير؟ بالغلط. C'est interdit. C'est interdit؟ شنو هادي c'est interdit؟ Sens interdit، قلت لك هادي sens interdit. سلام، او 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 او، واش به؟ حيقرقشني هذا، حيقرقشني. على هذا الشيء اللي جيتك دخلهم له مليح في راسو، même الا غلط عاود له، ما تنساش راه يروح الناس ما بين يديه. اليوم راكم نقراو sérieux. نعم. شوف هذه interdiction الفرنسي، بديتني في الفرنسي، هضرنا بالعربيه. ممنوع التجاوز. عربية فصحى، عربية فصحى، هضر دد دد دد. لا عربية لا يا فرنسي. شيخ جو الدرجة عليك درجه، شو هديه منا القدام كاين عرس زعما تجي. ما بغير. ما هادي ماشي مليح تعمل لابون. تقرا. هادي صالحه تحت البيت في عمرك السنين باش ديرها. ما كاع تعرفوا انتوما، كاع تعرفوا. شوف انا نعيط هادية من على 1 كيلومتر كاين كاكا الروبله. لا نزيد لك واحدة، والله غير نزيد لك والله. زيد لي، هاي زيد لي. هادي وشنو انت تقول؟ ما باليش دوك. ما تمسخرش، باينة هادية من القدام كاين ستاد تاع بيسبول. صح. هكذا. زيد هذا، زيد هذا. هو هذا داين عنده permis، عنده كاروسه 5 ملايين. La plaque هذه سهلة، قولها لي برك تعرفها. سيدي. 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 سيدي فرج. مسخر بيك سيدي فرج هذه. روح لنا انت قول لي برك la plaque هذه. سهلة نعرفها، وش سيدي يحيى واللي يصرفوا بزاف دراهم. اما شوف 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 هنا. سيدي عمار، سيدي عمار، سيدي عمار، تمسخر بيا. وشو هذه؟ هذه؟ سيدي le passage هذه سهلة. حبس. يا ربي. انا ما نقراش. بديت تهبلوني. انا حاب نسوق، انا نروح نسوق، انا ما نقراش انا. بكري. هيا شوف يا وليدي، يدك اليمنى حطها هنا ويدك اليسرى حطها هنا، سوق 10 و10 هكا، يديك دائما هكذا. عندك لهنا l'accélérateur هذاك مليح l'embrayage، وفي الوسط ال frein، كي كاش ما يصرا فريني، لا ما تفرينيش باليسرى، فريني باليمنى، باليمنى. اليوم. بلا قلا وليدي كان تعرف virage américain؟ امريكا. Virage américain تعرفوه؟ أمريكا. ما تعرفوه؟ بلا قل كان، بلا قل كان، بلا قل كان يا وليدي، ربي فريني. يما اش بيك؟ اش بيك سيدي فرج؟ سيدي فرج. ديك عندي يماك، شنو سيدي فرج هذه؟ بكري. السلام عليكم. وعليكم السلام، واش جيت دير؟ جيت نجوز رخصة سياقة صنف با. اليوم. واش جديد لهنا وليدي؟ نعم. واش جديد لهنا؟ جيت. علاش جيت هنا؟ واش ما فهمتش؟ ما قالكش عمي عبد القادر؟ شكون عمي عبد القادر؟ مول auto-école. بكري. Stationnement interdit، sens interdit. يا مبروك عليك. يعطيك الصحة، السلام عليكم. سلام. اليوم. يخرعوا هاد les plaques. C'est rien. Je vais vous faire une faveur كيما درت لهم les autres candidats. D'accord. شوفي la plaque اللي تعرفيها، répondez لي عليها سيدي. D'accord. هذه نعرفها. C'est quoi؟ Appel en absence. C'est de la même famille. Y a pas de souci. Et puis شوفي. Bravo, مبروك عليك الكود. يعطيك الصحة. Félicitations. بكري. اتجاه ممنوع، ممنوع يسير في اتجاهين، ممنوع التجاوز. مبروك عليك. اليوم. حبس حبس حبس. خلاصوا البنات هذوك. خلاص ما كان حتى واحد، بقيت غير انا بركا. هيا. بسم الله. وجد. راني واجد، راني حافظه. Stop. C'est des passages. هادي. تجوز الصفراء، الخضراء، الحمراء. ايوا هادي تشوف. هذه تجوز الحمراء، الخضراء، الصفراء. صاحبي انت يا danger public، انت في les ronds-points يا صاحبي. علاش؟ في les ronds-points priorité à gauche، باينه. لا، justement حنا عندنا priorité à droite. تهبط سي محمد. هذه تعرفها؟ يا ما نعرفش. هذه ما تعرفهاش؟ والله ما نعرفها، يعني مول الخروف. والخروف. هي بنين الخروف ها. تعطيته لي سداسي هذا العام ما. هي نجيب لك وكريف هذا العام. لا لا، جيب لي، لا لا، جيب لي ماذا بك فريشكا. هاي خلاص، ندور ربي ان شاء الله. ان شاء الله جيب لي خروف ماذا بك. مبروك عليك. الله يسلمك بكري. بارك الله فيك يا وليدي، كنت عبالي بلي انت تنجح. الله يسلمك، انا جيتك باش نجوز صنف الف والدال والجيم والحاء والشين تاع الموطوات، تاع الفيلوات، كاع كاع. آه يا وليدي، انت قافز، باين. الله قافز. يسلمك، نقدر نجوزهم في نهار واحد؟ في نهار واحد تجوز كامل. اليوم. هايك بطاقة التعريف هاي. ايه، الله يبارك، هذه بطاقة تعريف جديدة هذه. إيه، الله يبارك، تصويره ما كان لا وليدي. اه، ما كان لها، معليش. تكفي تكفي، وراك حابط شوية les plaques ولا والو؟ اه، les plaques ما نزيد لك carte d'identité واحدة اخرى. ماذا بك، هكذا الله يبارك، صح. C'est bon. الله c'est مبروك réglé. عليك وليدي، وسلم على بابك بزاف. نتايا. قلت لك six، شوفوا شو يقول. ودوز، علاش حطوني منها؟ هذاك راه هكذاك. هلكتها كاع يا خو، هاي لك. الشامبو تاعي. يا صاحبي هاي. ما يلعب. Moi j'adore la lecture. عبالك انا المطالعة ساكنت لي في الدم. عبالك من الدار لهنا شحال قريت؟ 200 pages. هاي مغلوقه منا يا خو، روح من الجهة اللي من هي يا خويا. دوك تمشي منها. يا بدي روح، اخرج اخرج يا خويا. هاي لك، هذا ما كان، هاي حبست منها. سبحان الله يا وليك، الجهة اللي منا بدات تمشي يا خويا. حتى في الطريق وما عندنا الزهر. على كل حال شحال من مرة راحوا. بالعقل بالعقل، ماشي، شوف. هو قال لك. بالعقل. راحوا راحوا راحوا. واش بيت جدك؟ راك حاب تطير انت؟ قال لك حاب تطير. كيفاش انا تغلق في الطريق؟ يا انت راك غلقت طريق. آه، راح تربح على روحك. حاجة عندك زهر، طريقات فتحت. انت اللي عندك زهر. تشوف. سبحان الله عليك، الناس يرجلوا يرجلوا من بعد يهربوا في الكراس. شنو؟ يا سبحان الله، واش كاين؟ جبهة الشيطان يا خويا، روح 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 روح. ادخل هم، ادخل. راك مسامح يا خويا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. معك الشيخ. صار عليك سي حمزة. آه، مكلا. هكذا. بسم الله. نوض طوموبيل. رقد طوموبيل. رقد، c'est bon. رقد، مبروك عليك سي حمزة. اه، وهذا ما كان. مادام تعرف تنوض وترقد، c'est bon، ما تعرف تسوق. اوه خويا، هذا نحب كيفاش يسوقي. هكذا، très bien. دودانات يا اخي، دودانا يا اخي. ما حبش تطلع. ما حبتش يا. جبل ماشي دودانا. معك تشوف، والله ما حبت تطلع. اللي كيف لكم حاجه، غير هبطوا طبعوا. اه، هبط على الطرف طبعا يا ربي. ربي، بسم الله. خويا، parking. واش من parking حبيبي؟ هبط 5 دقائق، وش بيك انت؟ خونا حبيبي؟ قاري تخلص. اه، عم بالك تاع ال parking توما تعيو، شحال 2000 ها؟ خويا، 10000. انت شو 10000 يا محمد؟ هبط 5 دقائق، وش بيك؟ خونا، 10000 prix fixe. ماسكيرانو خير منه. مهبول انت يا ودي. بيكي. Comparé بيكي. يا بلاستيك. ماشي تاع La Défense هذا حبيبي. شد ال volant، طفي الخماج. بالعقل برك. راني بالعقل. ما ديباسيش 100. انا 10. هاك ديباسيت 100. عندي normal. شوف العشية عند باباك. هذه كيف تبيع؟ شوف العشية عند باباك، والله نقول له حب يقتلنا اليوم. هذه راني بالعقل يما. بالعقل برك.